ما حكم تقديم بعض المناسك على بعض؟ الجواب: وبالله الهداية والتوفيق ومنه العون والسداد والرشاد. أولا، نفرق بين المناسك قبل يوم عرفة والمناسك بعد يوم عرفة. فقبل يوم عرفة من الطواف والسعي فلا يجوز أن يقدم السعي بين الصفا والمروة على الطواف، سواء كان طواف عمرة أو طواف قدوم. أما بعد عرفة من المناسك غير طواف الزيارة وهو الركن فلا بأس بذلك من تقديم بعضها على بعض. فعن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما في سنن الدارقطني عن ابن شهاب قال: حدثني عيسى بن طلحة بن عبيد الله أنه سمع عبد الله بن عمرو بن العاص يقول: وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر على راحلته، فطفق ناس يسألونه، فيقول القائل منهم: يا رسول الله، لم أكن أشعر أن الرمي قبل النحر فنحرت قبل أن أرمي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارم ولا حرجا. وطفق آخر يقول: يا رسول الله، إني لم أشعر أن النحر قبل الحلق فحلقت قبل أن أنحر. فيقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: انحر ولا حرجا. قال: فما سمعته يقول يومئذ يسأل عن أمر مما ينسى المرء أو يجهل من تقديم الأمور بعضها قبل بعض وأشباهها، إلا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افعل ولا حرج. هذا الحديث أخرجه الإمام الدارقطني.